هاي ال kidney، عندنا هذا ال renal cyst، هنا عندنا هذا ال renal vein، ال renal vein، هذا ال renal vein، هذا ال renal artery يكون thickest. طبعا هناك عندنا تتكون من طبقه، هاي الطبقة ال cortex، هاي ال cortex، هاي ال cortex مال renal. عندنا هنا ال medulla ايش تحتوي لي؟ تحتوي لي على ال pyramids. ال pyramids هسه هنا هاي pyramids وهاي pyramids، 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 pyramids. ال pyramids وين الصب؟ طبعا هي نهايتها ال papilla، بس اذا اجيب لي اياها هنا مثلا عندي هاي ال minor calyx، minor calyx، minor calyx و minor calyx، وهاي ال major calyx. الرئيس الصغار minor calyx، كل ثلاثة او اربعة calyces يسوي لي major calyces. هاي major calyces وهاي major calyces، وين يصب لي؟ يصب لي بال renal pelvis. خاف يجيب غير kidney، ومثلا هنا هاي المنطقة يسموها ال renal pelvis. ال renal pelvis هي اللي تفرغ لل ureter. ال ureter هنا ما هو مشي، اي okay. هنا أنا عندنا طبعا فوق هذا، هنا هاي ال renal capsule، هاي ال renal capsule، هاي نفس الحالة همينة بيها، هاي ال cortex وذن ال pyramids وذن ال minor calyces صبا بال major calyces، وال renal pelvis ما واضح. هاي.